بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم كابتن باسم الزهر من نادي الكورة مع باسم. النهارده هنحلل ماتش الأهلي ونكتب تشكيل متوقع الأهلي وسان جورج والزمالك والسرور بإذن الله بتوفيق الفريقين الكرة المصرية. نتكلم عن أول أخبار الأهلي النهارده. الأهلي يواجه سيراميكا كليوباترا في السوبر، 4 فرق بطولة الجديد اتحاد الكرة عملها. 4 فرق الأهلي وسيراميكا وبيراميدز، والفريق الرابع لسه لم يتحدد لحد الان، بس غالبا يا اما ام بي يا اما فيوتشر، حد من الفريقين. معروف الزمالك متعاقب مش هيلعب تاني وكده يعني. وكمان مستر روي فيتوريا استقر عن محمد شناوي وعبد المنعم وهاني ومروان عطيه وامام عاشور وحسين الشحات على المنتخب ودي زامبيا والجزائر، ثم يفاضل بين كهربا ورامي ربيع وياسر ابراهيم واحمد عبد القادر. يعني الثلاث لعيبه دول تحت المصدر عند مستر يو فيتوريا، يعني ممكن يقول لهم وممكن ما لهمش، يعني الله اعلم. وكمان غياب كهربا وصلاح محسن للاصابه، وغياب موديست للايقاف، يعني لسه لم يقاد افريقيا، يعني ممكن يلعب بكره تاني. هنعرف التشكيله بكره والحدوته والحكايه والروايه على راي الكابتن ايمن الكاشف. هيلعب بحراسة المرمى محمد الشناوي. نفسي يلعب مصطفى شوبير. انا عن نفسي نفسي يلعب مصطفى شوبير ويدي لمصطفى شوبير برضو ماتشات برضو. يعني بعد كده الماتشات السهله نفسي يديها للكابتن مصطفى شوبير. انا مصطفى شوبير اللي محتاجاه في ماتش الوداد السنه اللي فاتت، الاهلي احتاجه في الوداد، عمل مباراه كويسه والله. ماشي. في اليمين للشمال هاني وعلي معلول طبعا، رامي ربيع وعبد المنعم، آل يعني ومروان عطية وإمام عاشور وبيرسي تاو هنا بقى المرة دي، وحسين الشحات ورضا سليم. نقول تاني تشكيل الأهلي: محمد الشناوي، هاني، عبد المنعم، ياسر ربيع، علي معلول، مروان عطية، إمام عاشور، آل يعني حسين الشحات، رضا سليم وبيرسي تاو. ده يخص النادي الاهلي. انا برضو مش عارف ازاي كاس عالم الانديه ازاي في نص منتصف ديسمبر والسوبر هيتلعب ازاي في اخر ديسمبر. انا برضو مش عارف هل بقى اتحاد الكوره مستني الاهلي يخسر من اتحاد جده في كاس عالم الانديه؟ ان شاء الله مش هيحصل. ان شاء الله الاهلي كاس عالم انديه اهلي، كاس عالم انديه اهلي باذن الله. نخش بقى على اخبار الزمالك سريعا برضو، بس دي واحده. الزمالك الحمد لله جاهز وكل حاجة حلوة للزمالك. إن شاء الله بكرة ربنا ينصره ويكسب 3-0 بإذن الله إن شاء الله. يعني الحمد لله أبو الفتوح جاهز والحمد لله سليم 100%، ومسلوسي جاهز الحمد لله، ودونجا وعبد المجيد الحمد لله ربنا برضه يسهل وخف الحمد لله. يعني خدنا عليه في ماتش المقاولين بس هو كويس وكده. الزمالك بقى في حالة قدر الله خسر بكرة أو خسر أو أمام بنك الأهلي، الزمالك بيفوت 3 مدربين، 2 أجانب 2 مصريين وواحد أجنبي. 2 مصريين طارق مصطفى والعميد كابتن حسام حسن، وواحد أجنبي هو كارترون. هل الزمالك يجيب كارترون يرجع تاني بيت الأبيض تاني، ولا حسام حسن ولا طارق مصطفى؟ أنا غالبا أنا عايز أصحي الزمالك أجيب حسام حسن يمسك الفريق وهو كويس يعني. دي اخبار الزمالك وبيفوت بينها الزمالك. وحراسة تشكيل الزمالك المتوقع بقى بالنسبة للكابتن باسم الزهر: حراسة المرمى محمد صبحي من يمين لشمال، فتوح والمسلوس، محمود علاء وعبد المجيد والزناري، محمود علاء والزناري، دونجا، السيسي او رؤى حد منهم، وأوباما وزيزو ومصطفى شلبي وناصر منسي او سيف الجزيري. دي تشكيل الزمالك بكره. يعني انا العب محمد صبحي حراسه المرمى،
المسلوسي، محمود علاء، الزناري، فتوح، دونجا والسيسي واوباما وزيزو ومصطفى شلبي وناصر منسي او سيف الجزيري. يا رب الزمالك بكره يكسب 3-0 يفرح جمهوره. مباراه صعبه على الزمالك، والمباراه صعبه بكره الساعه 6 والاهلي الساعه 7. كل التوفيق للاهلي والزمالك بكره يفرحوا جمهورهم. كده كده المباراه بالنسبه لي الزمالك اهم من الاهلي. الزمالك مباراه صعبه جدا، هو صعب الامور عليه. اما الاهلي خلاص يعني ممكن صعب اي نتيجه، صعب خلاص الاهلي. مبروك الاهلي. النهارده الزمالك لازم ينافس بقى، ياخد كونفدراليه يا زمالك، الثانيه يا زمالك، افريقيا يا اهلي، ال 12 يا اهلي. شكرا، سلام عليكم. اعملوا اشتراك، ما تنسوش اشتراك كرة مع بس. شكرا، سلام عليكم.